هذا الساعة الشيخ رحمه قال زين، قال المهاذل والسواعد نسولف عليهم بعد السادة بالدين. الامام احنا متجيبين هسه على محرم، الامام زين العابدين عليه السلام وصل وين؟ الى باب يسمونه باب الساعات. باب الساعات وين يصير هذا؟ بالشام. راح يدخل على يزيد، نحن طلع على يزيد. اجى سهل الساعدي، تذكر سهل الساعدي هذا صاحب رسول الله، الله خلاه حي الى ان يوصل اليوم زين العابدين يوم السبت. شاف الامام زين العابدين عليه السلام. زين العابدين ما يتنازل لاي شخص الا اللي له تاريخ، الا اللي عنده تاريخ، الا اللي له علاقة ويا النبي صلى الله عليه وآله. يقول باوع عليه قال له انت سهل الساعدي. سمعوا السالفة طلع سهل. قال له انت سهل الساعدي؟ قال له ايه يا رسول الله انا سهل الساعدي. قال له تعال سهل، تعال عندي شغله وياك. قال له قول يا ابو رسول الله. قال له انا ما اطلب من اي واحد الا اللي يعرف عنده تاريخ وولاء لمحمد وال محمد. قال له انزع دشداشتك، انت لابس دشداشتين. قال له انزع لي واحدة اعطيني عليها، هاي جديدة اريد ان احطها، اريد ان احط لها عن الدم اللي يصير. قال له بعد يا ابو رسول الله هاي دشداشه وبعد شتريد؟ قال ايش كثر عندك فلوس؟ رسول الله يطلب ترى قسم من الاصل الصحيح. قال له عندي 400 درهم. قال له تعطيني اياها نعطيني لهذا صاحب الراس اللي شايل راس جد ابوي، خليه يتقدم لانه عماتي تقدم. قال سهل اعطيها انت الفلوس مالتك خليه يتقدم. يقول سهل شال كل الفلوس اللي عنده ولا ارضاها صاحب الراس. قال بس وزين العابدين ما يطلب من كل واحد، طلب بس من السواعد. ان شاء الله انتم نسال الله ورسوله اللي بخلكم باقي دوم الدهر من زمان زين العابدين لحد الان. بس صاحب البلد زمان العقل، زمان العقل. هاي تغلبت. لا ما غلبتكم، هاي حقيقة. العكس. حقيقة هاي. حسيت ان كل السالفة. ما ادري. صلى الله عليه وسلم. سيد. سيد. سيد انتم تاخذونها شنو بطاقة سوالف؟ لا. والعلم ساويه شيخ ساويه ساويه. هاي تبقى معلقه اذا كررت الولد مرة.